تبدلي؟ لا ما ببدل. بس ريحتها والله حلوة، انت بتعرفي هذا مستحيل الشيء. اني انا ببدل وخون عطوري. يلا لأن دروجكم عطوري انتوا البنات، مميزة. الحمد لله على نعمة الشباب، الحمد لله على نعمة الشباب. إيه، شوف نحن دروج البنات، شوفوا شوفوا شوفوا. عن جد شوف كم غرض عندي. شوفوا يي بسم الله الرحمن بس قيم المرطب من هون شوي، اعمل هيك. محطوط مرطب ليش؟ ايه ايه اعمل هيك. يلا اخذيه، يلا انت اكثر شيء بتبطئينا. على فكرة بدي نص ساعة، نص فيعني ساعة. ما بعرف. خلي ما مبين، ما مبين. ايوه. على فكرة الساعة بدي 2، المباراة 7:30، بتعرف إذا بنتأخر أخوي هيثم راح يعصب وأنا راح أعصب والدنيا كلها حتعصب. خليها يا تقلي ايه ماشي؟ يا تقولي لا، ها؟ ها؟ ما تخلينيش كده وحدي في الحياة. ما بيهمني، I don't care. هلا تعالي، انا عم بصفن، بس عم بصفن عن جد شو بدي اعمل هلا، شو بدي احط؟ عمر والله شغل التكييف بالغرفة. عمر ما عم يسمعني، انا عم دور على فكرة عليكم. هي الجيل تمام. ايه ايه شغله من عندك يا امي. اول حلقة شو بدنا نعمل؟ بدي احط جيل حواجبي، هذا الجيل كتير حطيته يا عمار. عامل حاله مو سمعان، عامل حاله اجنبي ومو سمعان. سارة شغلي، سارة شغلي التكييف هون ناحية الحمام، بس كبسي الزر اللي بالنص. التكييف ال AC. AC؟ ايه، انه عمار بطل يرد علي، وانا هلا عم سوي حواجبي، خطر اني اترك حواجبي وروح شغل التكييف. يا تقول لي ايه يا تقول لي لا. احلى شيء انا شو بقول لماما، ماما خليكي دائما بالامارات، خليكي دائما هون. ماما مشكلتها والله يعني هلا انا يعني يمكن لو كنت محلى نفس الشيء، كثير بتحب سوريا كثير، يعني بتحس اجواءها، فهمتوا علي؟ يعني ماما الصبح اذا ما شربت القهوة مع ام احمد وام محمد وام وام وسيره من هون وسيره هي لحالها تسلاية بالنسبة له على فنجان القهوة. بس بنفس الوقت ماما شو بتقلي؟ لازم انا لما انزل على سوريا انت تروحي معي، ولازم انا لما اطلع على دبي انت تيجي معي. بتقلي شو رايك، مو فكرتي احلى؟ هيك بتقلي شو رايك، مو فكرتي احلى؟ فانا مثل انه يا سلام. هلا لك وانا بحب انزل على سوريا وهيك، بس انه هي اخر يعني هي اكثر مرة بطول فيها. اما انا بتعرفوا انا كنت انزل يعني 20 يوم، 10 ايام هيك، غير جو واطلع. اني ضل كثير كثير يعني ماما مثلا اخر مرة فرد سحبه 4 اشهر، انا ما فيني، انا ما انه فرد سحبه هيك 4 شهور ما بقدر. بس ماما بالنسبة إلها عادي عندها. هذا ليش هيك معلق؟ يلا هلا بدهم يبلشوا ينقوا اثنين علي، هيثم وعمار على يلا ويلا. هي شفتوا قلت لكم. نعم اللي مقابلنا؟ ايه. لا. okay. هذا لانه لغير building. يا عن جد هدول ما عم يزبطوا. اظبطوا مو وقتكم please، عن جد please يعني. لا لا تنزلوا قدامنا. ايه يعني طولي يعني بين مخلص. قلت لكم انا، قلت لكم خلص هيك زبطوا تمام هيك. تمام. يا الله علقانة براسي، ما بعرف مين صار يغني قدامي، عمار يمكن. بتقول لي ايه ايه تقول لي نعم. هلا اطلعي من راسي لو سمحت، اطلعي من راسي، من راسي اطلعي. okay في قلم بني، وينه؟ وينه القلم البني؟ ما بعرف وينه. خلص جود من الموجود، رح اخذ هذا اللون عليك يجنن. راح اعلم بهذا اللون. علمت حواجبي اليوم، عبالي هيك اخلي شعري مرفوع، بس يعني عدله اكثر. بس هي الرفعة كثير حابة هي الرفعة، رفعتي السحريه. تمام. كرت البنك تبعك؟ ايه بالسيارة. ثاني مرة لما تاخذي كرت البنك تبعي. ايه. تمام. ايه. بتحطي لي كثير في مصاري، بتعبي لي اياها كثير. انا برايي انزل، انا هيك برايي تحمل حالك وتنزل. concealer ي اشتقت له ال concealer ي، صار لي زمان عنه concealer ي. الحمد لله، الف الحمد لله اني انا اليوم في نشاط احسن من امبارح. امبارح عن جد بلا يضوء لحدا قديش جسمي كان عم يوجعني، يوجعني وجع. يلا يلا مستحيل، غيرت اسمي. لا more in there. Ja. 150? För nu har hon har blivit 4 timmar. يعني 100. Så hon ska يعني حط fond على بشرتي كلها. خلص بس حطيت concealer. عندي اخ يا عيني، وين البودرة تبعيتي؟ ال bag الاسود وينه؟ في عندك. وينه؟ ايه انا اغراضي هدول لساتهم هون مثل ما هن. البودرة هكا. جيب هاي الفرشاية. هاي الحركة كتير مهمة، أكتر ما تتصوروا.